بصوته القراني المميز الذي يزيد حضوره شغفا. نبقى الآن مع الشاعر عامر أبصر. يسعد مساكم جميعا وشكرا لهالدعوة الحلوة كتير، وينعاد على جميع الأمهات اللي موجود معنا وجميع أمهات العالم كله. أمي يا حكاية النعمة السماوية ومزراب عن خد الألوهية، بيكرش دفع أسطيحة الأيام بتطلع كروم الوقت حنية. يا شباب وقعوا من حروف الطهر ومطرح ما هن بيعملوا جني، ويا موعد الضحكي عتم الزهر لما الربيع يبلش يغني، ويا حلم انعم من خيوط الشمس بتمرق عوجه النور نسماته، ويا لحن ضحكتله عيون الهمس وعم تحلف الايام وحياته، ويا حضن ويا حضن فوق رموش سهراني خلصت العتمه وبعدهن همي، ويا قلب اسمه كنز متفاني الحراس حول نجوم ملتمي، ويا عطر عنن قال رباني نقت جداوي الحب عاكمي، ويا شعر ضل رغيف قصداني تكسرت جوع الحرف عادمي، وما بين اول سطر والتاني هونيك في معبد ملا نشموع، يمكن تقولوا كفر مش همي بعيون الله بتقشعوا امي.